في une reprise حلوه. الحقيقة انا شخصيا عجبتني، وحسب ما نشوف في les vues، في les likes، الناس زاده عجبتهم. فرحانة برشا اليوم باستقبال صديقي كافون ومنات المودي. كافون، كيفاش جاتك الفقره؟ شنو احوالك ساعة؟ لاباس عليك؟ لاباس، الحمد لله الحمد لله. وانت شنو احوالك؟ والله الحمد لله الحمد لله. شعامل في الصيف؟ ان شاء الله كان فما خدمة ربي يسهل، sinon كيف الناس انا. صيفية مش كيما الصيفيات الاخرين. جمله période الارهاب ومش هكايا. période الارهاب ومش هكا. كنا وقت 3 ايام 4 ايام نرجعوا، mais العام هذا اللطف، ان شاء الله ربي يحرك اسباب. تحكي خدمة معناها انت؟ خدمه، الناس الكل مربوطين ببعضنا، الناس الكل اخي خدمه، معناها اللي قد في les affiches، ال sono، الناس الكل، حتى اللي يبيع في القطانيه في المهرجان زاد يستنى فيه. يظهر لي الكورونا ما خلت حتى حد لاباس. ان شاء الله يعدي العام على خير. منى، شنو حوالك؟ اهلا سوسن. مرحبا على l'invitation، فرحانة برشا اللي انا معاك اول مرة في IFM، merci bien. يعيشك. هو كافون ما قاليش اللي surprise خلاها لنا، c'est une belle surprise، خاطر منى المودي اللي ماهوش قاعد يشوف في l'image على ال page فيسبوك نتاع l'émission، عرفتوها في مسلسل الناجح، ما لقيتش الكلام، المنقطع النظير عمناول والسنة نوبه. اكتشفتوها كانت تفكروا منى هي اللي دور شيراز. دور شيراز، الراقصه في الكباري والمطربه زاد اللي غنات وحش السرا. وحش السرا، وصارت ال polémique، السرا بالصا ولا بالسي ولا كيفاش، ولا احنا هكاك ديما. سراورتين، هي بلاد اسمها سراورتين. هي سراورتين. لقبهم مورتاني كلها من غاديك سراورتين. منى، كيفاش تعطى انت؟ ممثلة ولا مغنيه ولا وقاريه سينما؟ اي، انا مرة خويا معناتها هكا فدلك معايا، قال لي انت تقريبا مش تحل وزارة الثقافة وحدك، معناها تشطح تمثل وتغني وعامله سينما، قارية سينما، معناتها. تاخذ باتيندا وتحل على روحك. احنا خاطر القدم في وقتي انا كانوا لازم تقول لك شنو تعمل انت، تمثل؟ لا، ما تغنيش، انت تغني؟ لا لا لا. هذا شنو هو مش قديمة الحكايه، هي حتى توا apparemment مازال فيها اشكال، معناتها لازم يصنفوك. تغني ياك هواي، معناتها حتى معناتها ما نعرفش est-ce que المخرجين يقعدوا يخموا فيك كممثل ولا. انا à la base بديت ممثلة والغناء معناتها جا من بعد، وتوا هكا جات شوية ترشيقه معناها نتاع باش نحل باب الغناء مع كيفاش جاتكم الفكره؟ شلمكم على بعضكم؟ معناها كيف نشوفوها في المسلسل تغني، برك عندها صوت، معناتها تغني.